صار بدها سهرة، شلي هال stress بقى. نفسي نفسي، ما في إلا الطقش والفقش يلي بشلك stress. قولك هيك؟ يلا. نعم، شو بتحب نساعدك؟ تفضلي. جاي اخذ معدات لل ski، شو في عندك؟ عندي كل شيء. كل شيء عندك؟ عندي كل شيء. لمين؟ لمين؟ إلي أنا. لإلك؟ إيه؟ إلي أنا. لإلك؟ إيه. حضرتك بقى بتقدري تعملي ski؟ ليش لا؟ شو بني؟ حضرتك بتعملي ski؟ لك إيه، من زمان. اسم الله عليك. كان عمري 7 سنين من بلشت وبعدني. يخزي العين حاولي. قبل ال7 سنين كانت امي تحطني على المشمع نايلون وتحطني بالنزلة، ضمني كيرجي، تحطني بالمغطس. ايه. وتفلتني بالنزلة على الثلج. قد ايه كان كبير مغطسكم؟ كانت امي تحطني بالمغطس براس النزلة وكر يلا. من وقتها بلشتي؟ ايه، من وقتها حطيت ببالي انه لازم اتعلم ski. وتعلمتي. برافو. برافو. هاي بتعلميني؟ بدك مني علمك، بتعلم جحي لحي. بدك تتعلم؟ تعلميني؟ بعلمك لكن. شو عم تحكي؟ بعلمك على ال ski وبعلمك تنط لقدام ولورا، بتعرفهم هدول؟ كيف يعني أنا ونازل نزول بنط لورا؟ no. no. نزول بتنط لقدام. شو عندك أنواع؟ عندي كل الأنواع. يعني بلاقي عندكم كل شيء من البيبوج للطربوش. للطربوش. مزبوط. صح. أنا اللي بهمني شيء لبيني. أكيد. لأنه بدي إياه ski géant أنا. عندي ski géant. très bien. شو يعني géant؟ هيدا طويل ورفيع. مزبوط؟ 100% هيدا هو. شفت؟ هيدا للتعرج العريض. نعم. بدي أكبر شيء لأني موجود. بشارك بالمباريات. بعدك عم تشاركي بالمباريات؟ ايه أكيد. كنت عم بعمل ski بالقلب. بالقلب؟ امبارح عشية وصلت. والله. جيت على لبنان، كنت عم شارك ببطولة القلب. وين كنت؟ J'étais en France. Ah bon? Oui, moi-même. قلت بلكي بلحق موسم الثلج هون بلبنان بعد. لا بعد بتلحقيه، كوني أكيدة. ما عادش في ثلج هلا، خلصت الثلجات، دابوا. ولا بالأرز. ما عادش في، خلص دابوا. ما عادش تلحقي. لا بلحق. لا لا بتلحق بتلحق. بلحق بالأرز بلحق. أنت ومين طالعة؟ أنا وأصحابي ورفقاتي ناطريني مناطرة كانوا. مين بحب يطلع معي على الأرز؟ بكرة بكرة رايحين group كبير. كلنا بنطلع معك. شي 50 60 شخص. بس بعتها لمرتي، قالها طالع اعمل ski انا وياها. بس ما تقوم تغار. لا ما بتغار، ما بتغار. بتغار مرتك. لا لا ما بتغار، ما بتغار. لا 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 وحياتك. هاي الصورة ما تحطها على الفيسبوك. لا لا ببعتها لمرتي هلا، لبنتي، انه رايحين. مرتك وبنتك، وبلكي مرتك غارت. ما بتغار، ما بتغار. بتعمل مشاكل. لأنه إذا حطيتها على الفيسبوك أنا عندي شريك بيتضايق. لأنه طبعه شوي حد، إذا بشوف مع حدا بجن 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 جنونه. أيوه. دخيل. يا thank you، موفقة. كاسكم يلا. ايه كاسي. من بعد هذا شو بدك تشربي يا جورجيت؟ زين بدي اشرب Sex on the beach. جورجيت طولي بالك بتعملي hangover. Hover؟ انا هربانه من الشغل والتعب، جاي انسى همومي، جاي اعمل Hover؟ Hangover يا جوزيت، hangover يعني بتسكري بعدين. اي لكاسك لكن. الله يستر الليلة، جورجيت مش معودة على الشرب. يلا كاسك جورجيت، يلا. Bonjour. تفضلي. بدي lentilles. ايه تكرم عينك، لمين مدام؟ لإلي. لإلي؟ للنظر بدك اياهم؟ لا بدي اياها لل fantaisie وملونة. ايه بأمرك ستنا. بصير بدي lentilles. Lentilles؟ لمين ستنا؟ لإلي. تكرم عينك. بدي اياها لل fantaisie وبدي اياها ملونة. لإلك هن؟ نعم. لإلك انت شو بدك بال lentilles؟ شو بدي بال lentilles؟ نعم. ليه مستغرب؟ مش مستغرب، بس انه اول مرة حدا بعمر حضرتك. انا كل عمري حط lentilles. في شي عريس؟ انا بلحق الموضة، وين ما كيف ما درت الموضة بلحقها. مهضومة. في شي لون معين مدام؟ إيه بدي نقي شو قولك اي لون بيلبق لبشرتي؟ ست ما بعرف. شو رايك اي لون بيلبق لوجهي؟ اسالي مدام، ما بعرف شو. انا بامرك، انا بس خليها المدام تساعدك. تفضلي ستي. اخذ ذوقك. اي لون حبيبتي يلبق لوجهي؟ كل شيء. شو بيلبق لبشرتي؟ انت عادة شو بتحطي اي لون؟ هلا بدي اصبغ شعري اشقر، وعم اي لون بيلبق مع الاشقر؟ الاخضر حلو، يمكن بتجربيه بتشوفيه هون. اليوم عندي سهرة. اليوم؟ نعم. يا حبيبي، ايه حسب شو لابسة انت على السهرة. شو لابسة؟ وحسب شو؟ Pistache شو بيلبق له؟ Pistache؟ ايه. مدام شو بيلبق له؟ اخضر كثير. اخضر؟ انا بقول اخضر. اخضر. اخضر؟ ايه. منيح الاخضر؟ لا لا لا، محتارة. بعدك محتارة؟ للسهر؟ ايه عندي سهرة. خدي الازرق. الازرق، الازرق منيح للسهرة؟ بجنن. انا بدي اصبغ اشقر، حط lentilles زرقاء. ايه ليش لا؟ بلا بيلبق لك. كنت عارضة ازياء من قبل. انت كنت عارضة ازياء؟ ايوه من زمان كان شعري اشقر كمان، وكنت حط lentilles زرقاء. عن جد عم تحكي؟ مش 30 سنة؟ بعد ست الصبايا الله يطول عمرها شوي. طول عمرك طول. برافو عليكي، بعدك بروح طبعا انا افكر اخذ كل الالوان. إيه؟ مش غلط. كل ما غيرت بلبس وحده. ايه بتشكلي فيهم. انا كل يوم بلبس لون حسب ثيابي، بحط يوم اخضر، يوم ازرق، يوم بني. تكرم عينك. حسب الفساتين. يعني هلا لازم تعطيها rose. هذا بيلبق لكل الثياب؟ هذا ايه، هذا changeant هذا. برافو عليك. ما بتحط lentilles ملونة؟ لا. ولا انت بتحط lentilles ملونة؟ عشتري. عجيبة، إذا ما بتعرف تحط أنا بحط لك إياها بعينك، بيلبق لك لون البنفسجي. شو قررتي؟ شو رح تاخذي؟ شو جاي على بالك؟ بفكر بدي عيون أسد. شو؟ مهضومة. شو بدك؟ عيون أسد دارجين كثير هلا. يعني روج بدك إياهم؟ لا، في lentilles عيون أسد. ايه عيون أسد. نعم. في عنا هو دارجين جديد هلا. انت وين شايفتيهم لا؟ مع صاحبتي. شو هيك؟ في عيون اسد، ايه في، وفي شعلة نار. هلا السهرة. اعطيني وحدة شعلة نار. تمام، مع الفستانة. هيك هيك بتصير وج وج. هالمرة بدي احط عيون نمر لان هو دارجين كثير هلا. عيون نمر؟ لان عندي فستان جلد اسد. جلد اسد؟ يا حبيبي. مدام ليه ما بتحطي lentilles حبيبتي؟ عيون النمر وانت شعرك اصفر. هلا بدي اشوفهم هون النمر، يمكن اخذهم. انت اسمراني، اذا حطيت lentilles شعلة نار بتجنن. بتلبق لك. والله اذا الله راد، مش هلا. ايمتى؟ ان شاء الله يعني بس يكون عندي سهرة. جوزك شو بيقول؟ جوزي بحبني كل مرة عيوني لون. طول عمرك طنط، ان شاء الله بتضلي بهالنفسية الحلوة. ميرسي، تسلمي. Bonsoir، إذا بتريد تعطينا شي كاس هيك على ذوقك. يلا كاس. اوه هيدا بيحمي بعد واحد. حبيبي حاجة تحط له، منك شايفه مطفي؟ مدام انا عم بحط له مي مش اكثر. يا دلي هيدا على المي بينطفي؟ مسيو، فيك تحكي معي لحظة؟ بتعرف وين دبوس؟ لا والله. بتعرف محل دبوس وين؟ دبوس؟ ايه، ببيع اعشاب وهيك شيء. هيدا بيعمل اعشاب. ايه، بركب ادوية. هيدي العشب اللي اخذها لجوزي حتى يطلع شعر براسه. فيك تاخذ منها انت اذا بدك. اقرا هو؟ ايه. حتى شوي منه. او لا؟ ايه. وانا الي 50 سنة مسافرة مغتربه، جيت امبارح مصرة بدي دبوس تبع سوق النورية. في كثير دبوس. أنا بدي الأساسي. الأساسي مش رح تلاقيه. ما بدي حيلا دبابيس، بدي الأصلي. يلي كان بسوق النورية، بسوق النورية. سوق النورية تحت. إيه. تحت. إيه. راحت النورية. ما بقى في سوق نورية حبيبتي هونيك. مين قال لي؟ أنا عم بقول لك. ما بقى في نورية هلا. ما بقى في نورية؟ سوق النورية ما في محلات. مين قال لك ما في محلات؟ ما في يا أختي محلات، ما هن كلها ساحة صارت سهلة. غيروا كل شيء، مغير هلا. قد ايه صار لك انت؟ ايه زبطوها وعملوا بنايات كبيرة. اف ما سوق النورية على سوق الطويلة. ايه هيك كان. ايه بس هلا ما حتعرفي الطرقات. زحوا عن بعضهم؟ لأن كله غيروه. ما بقى في سوق نورية. No no no, it's new at all. أنا جاي من هولندا خصوصي لشوف سوق النورية، اشتقت له. ليش ما في سوق نورية بقى هون؟ ما هو لا، بس ما فينا نطالب فيها. كيف لا؟ ولو هلا من عامل حملة، ما احنا هون بلبنان. ايه شو ما بدنا فينا نعمل. سوق الطويلة، بتعرف وين سوق الطويلة؟ لا ما بعرف كمان. بس سوق البزركان ما بتعرفه؟ كمان ما بعرف. وسوق الطرابيش؟ كمان ما بعرف. طب سوق النورية؟ كمان ما... يا الله والله ما في. دق لأمك سريع. ايه يلا. مامي بتعرفي وين سوق النورية؟ ايه ايه سوق النورية. بتعرفي شي وينه؟ طب سوق البزركان، بتعرف سوق البزركان وين؟ لا. سوق الطويلة، سوق الطويلة. طب بتعرفي سوق الطويلة؟ أنا حالي بدي دق لجدو مش لماما. لجدي؟ سوق سرسو. ايه ما في هلا سوق سرسو. مين قال لك ما في يا عمي؟ أنا عم قول لك. سوق البزركان. ما بعرف. وسوق اياس. ايه هدول كلهم راحوا صاروا downtown. هلا هدول اللي عم تحكي عليهم ولوا من زمان. والله؟ ايه ايه ولوا. لأن تغير كل شيء تقبريني. ليه؟ ايه سوق العطارين. ايه شو قولك وين بلاقيه هيدا؟ ما بعرف شريف. كل المحلات تغيرت. محلات all all new. طيب خان البيض، بتعرف خان البيض؟ مين؟ خان البيض. هلا انت عم تحكينا على ايام جدي. الله يرحم جدي، ما بقى في ولا سوق بيض ولا سوق العصافير. لا خان البيض بيبيعوا فيه بيض بلدي. شو اسمه؟ خان البيض. لا والله هلا بس فاتحين خان الصابون بالشارع الثاني. دخلك في سينما اسمها سينما الفانوس، عبالي احضر فيلم فريد الاطرش. فانوس؟ فانوس. فانوس هون. اما وين اختفي؟ معقول اختفي؟ بقول لك كل شيء قديم راح، كل شيء قديم. سينما كريستال، سينما اوبرا، وين هي سينما اوبرا؟ ما بعرف والله ما بعرف. هيدي سينما اوبرا كنت نحن صغار يحطوا افلام، يا رب دخلك خرج الشباب بس. هي عرفتي؟ ما عرفتي وين؟ لا. حد راديو سيتي هيدا، بتعرفوا راديو سيتي؟ كمان لا. بتعرفوا سينما فانوس؟ لا. في مطهر عربي، وين صار؟ شو هو؟ مطهر عربي. مطهر عربي. مطهر عربي؟ ايه. لا اكيد لا. مطهر؟ ايه مطهر، في حد مطهر الايام دي؟ صدق بلا مطهر هلا؟ ايه يا حبيبي تطلع بالحيط. هذا من زمان طهرت ابني الكبير، بس هلا في حفيدي بدي طهره. بالمستشفى، خدي على المستشفى بطهروا لك. لا ما بقبل، محل ما تطهر بيو ابني بدي طهر حفيدي انا. في شي مطهر عربي هون؟ مطهر عربي بدي طهر حفيدي. موفقة. خليني اروح عندي شغل حبيبة قلبي. Let's go. This is now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. انت مش منتبهة، انا وقت ما قعدت لهلا ما شال عيونه عني. يا حبيبتي ما صار له ساعة عليك، عيونه علي انا. لا عيونه علي انا من ساعة اللي قعدت. غلطانة كثير حبيبتي. اخذت له عقله عم بيطلع فيي. ليه؟ انا مش شايفته، شايفه عيونه علي. طلع كيفك؟ Let's go. شو جبتونا اسانسير ضيق هيك؟ صغير. شو بعرف؟ انا ما بطيق الزركه ومزروكين. اسانسير ضيق كثير. كثير ضيق. ضيق ضيق ضيق، ما تاخذونا. ايه شو بك؟ ايه؟ في شيء بعد؟ هذا بده شيء؟ اهلا اهلا اهلا. الله الله الله، مبسوطين بالقعده. ايه منيحة، دفيانين، ما في برد. دخيل عيونكم، بس بالاذن شوي منكم يا حبيبات قلبي. بس ما انتم كثير هالقد، ما محشوره القصة، معلش. يلا فوت. ايوه. بدك زعلها شوي، بدك نزلها شوي. في مطارح هون. نازلين هون؟ لا انت نازل هون؟ ايه انا نازل، بس sorry المطار. شو نمتي؟ نمتي؟ بس بالاذن منك شوي ومنك، حشرتوني كثير هالقد، ما بيمشي الحال. بدنا نوصل يا حبيبي يا حبيبي، لك اذا طالع على الطابق العاشر تخنقوني ثلاثتكم اربعتكم هون. شو ضيق الاسانسير؟ يمكن شو ضيق. اي والله. عمالي شو خنقتوا الله تبعي زيكو شوي. يا يا باطل. ما يخليك يا خالتي يا حبيبة قلبي. مرقيني ولك مرقيني. يا رب. يلا وصلنا. يلا تفضلوا ضروا. تفضل. تفضلوا. بدي انزل هون بس please. صار نمرق. بدنا نمرق. Jesus. Let's start a show, 'cause I want you to be mine. That is sharp.